عليكم خوتنا، ان شاء الله كاع راكم bien. حتى تبدا انت. انا هكا نبدا هكا، ما عجبكش الحال وقيلا داير bonnet في الشتاء، هذا automatiquement يجردك من جميع الحقوق باش تهضر. الله يهديك خويا العزيز، bonnet ولا شعري، باك تشوف شعري moins 18. هذه حنخلوها خوتي اليوم، ديروه projet parce que انا رايح الوهران، هاو حنان من اللور رايح الوهران. خوتنا الناس وهران استناونا، رانا جايين، رانا في الطريق في plaisir، مازلنا 3 سوايع ونص مشيه. بداو تشريو place تاع spectacle عشيه. لا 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 لا، انا هو يكسر، ما كان spectacle ni والو خوتي. اوران here we come، thank you so much، I love you baby. في المرسى باش نكونوا plus exactement. هيا بهذه المناسبة حنطلق لكم واحد الكلمه، يعني واش تاو. واش تاهو. واش تاهو بوي. هذا طلق شغل الكلب، واش تاهو واش تاهو، les effets ال bonnet هذو. انا كلب. Non، c'est pour des raisons humoristiques، ما نديرو الضحك برك دعابه. بابا. look look، شوف شفت ديك دويره. ما فيش لف، حبسنا فيش لف. بلادي نحبها وكاع، mais c'est un peu chaleureux chaleureux. هذه هي ضربة ترحيب ساخن، هذا هو ترحيب ساخن، ترحيب ساخن بمعنى الكلمة. بابا حبسنا كش ما نشربوا نصلوا نتوضاو صوالح هكا ما نكملوا. هذه l'équipe كاع رايحة لوهران، ماشي غير حنا تسمى، على بالكم شفتوا les stories، هم كاع رايحين ونفحت لهم، جات النفحه. خوتي اللي يحبوا la finale تاع Champions League، ها مبابي تاع شلوف. ماركينا ثلاثة. ستة. ستة صح، اقسم بالله غير مبابي، مبابي تاع البلاد، ça fait plaisir. ها نطاقيك، ها واش راك مسمي روحك؟ مبابي. مبابي mini بابي. مبابي mini بابي. ما طاقاش يا خو. صغير او يدير القافيه ها. سرسبني. كي يقول لك كاع رانا هنا، c'est كاع رانا هنا. دير هنا. تا هو هذاك اللي ضحكنا، هاتشو ضحكني، هاتشو ضحكني، روح شو دقيقة ضحك الناس، اروح ضحكني، اروح شو ضحكني، نروح وحدنا ضحكني، اروح هذا اللي نضل يضحك الناس، اروح ضحكني. قال لك دجاجه جابت الباك، سقساوها واش رحتي spécialité، واش قالت لهم؟ واش قالت لهم؟ هات نقول لك دقيقة دقيقة برك، دقيقة برك. même سي بولبي راه هنا. شوف شوف. ناصلكم قهوة bien pressée ولا؟ سي بولبي شريكي، واحد ما على بالوش راح ندير الاخرى، شافوا les stories قال لك الجزائر كاع رايحة تما. شريك انت بنادم، انت بنادم. واش رافو تاعي خو؟ خوتي واخيرا وهران. الرحلة يسرى. ارقم enfin شريكي، بعد رحله دامت مدتها قريب 4 سوايع، voilà حقنا الوهران، ça fait plaisir. ال chauffeur. هذه هي، مادامني حي نركب حبيبي. هذه هي. désinfecter ويدكم bien sûr. خويا راح تاع حكايتك حكايتك وراح ارقم. حنا خاضينا les hôtels، خاضينا نحبوا les appartements. هاوليك حبيبي déjà بسطها، هذه هي. ايه normal يا خو، فيها بزاف les salons و chambre واحده، mais معليش. شغل يستقبلوا برك. معليش معليش، هذه نحن نركب فيها، نحن نرقد فيها باينه. غدوه هذه. وانا نرقد هنا حبيبي. انت من الحطه تاعك باين مليح ترقد في الصالون. انا دوكا نحي دوكا. شكون هذا؟ مراد وديعة. وديعة. وشنو طايح خشين بال suite présidentielle، درام الشعب، وراه وراه هو عنده فريجيدار صغير هيك 24 mois garantie، روح تقابل فوق نواضر والمشروبات الغير كحوليه، parce que حنا مربيين. Bon، ça veut pas dire que هما ماشي مربيين ليك. Voilà خاوتي، ignore this but please. مراد وديعة، عندك ال LED نتاع، عندك ضوء زرقي من الفوق، عندك ديدي، ما كاش، ما عندكش حنان. بنقد bon فرشنا له هنايا.